هي الله على الكلام. ستوب فيديو بقى عشان إيه، أنا أصلًا بسم الله الرحمن الرحيم. إزيكم يا جماعة والله وحشتوني جدًا، جدًا. آآ الصوت واضح يا دكتور محمد؟ ألو؟ معاك يا دكتور. تمام. هارفع الصوت من عندك عشان إيه، يبقى الصوت واضح عند الناس كلّها، وهي حقيقي ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني إحنا النهارده أنتم وحشتوني الأول، بسم الله الرحمن الرحيم. وحقيقي أنا آسف إن أنا اتأخرت عليكم، بس الأيام اللي فاتت كان فيها أكشن وكان فيها يعني وكان فيها برضه إن أنا أعِدت صياغة الكورس شوية، عشان الظروف الاقتصادية وظروف البلد هي اللي حكمت إن ال ال إن الكورس نفسه يتغيّر مجراه، لإن حقيقي إحنا آآ يعني أسئلة كتيرة كنت باقعد أسأل فيها الناس، ناس كتيرة عايزة تعمل مزارع، ناس كتيرة عايزة ت ت تضخ استثمارات في مجال مزارع الحلّاب. فكنت يعني أقل سؤال، أسهل سؤال، أنت هتبيع اللبن لمين؟ ما أعرفش. طَب أنت خطتك الاستراتيجية ال5 سنين اللي جايين أو ال7 سنين اللي جايين، خصوصًا إن المزرعة فعلًا بتبتدي إن هي تجيب تمنها بعد 7 سنين، 8 سنين. فأنت خطتك إيه؟ ما أعرفش. طب الهيكل الوظيفي عندك في المزرعة هيبقى عامل إزاي؟ ما أعرفش. طب أنت فاتح مزرعة حلّاب ليه؟ أنت أصلًا يعني عندك خبرة قبل كده في مزارع الحلّاب؟ لأ، بس سمعت إنه مشروع مُربح. طب سمعت من مين؟ ما أعرفش. طب يعني طب يعني أنت ليه اشمعنى اخترت المجال ده؟ ما أعرفش. طب هتفتح المشروع ليه؟ ما أعرفش. وتفوجئ كمان ناس بتروح للبنك تقول له أنا عايزة قرض وعايزة أعمل مزرعة حلّاب. طب أنت عارف أنت داخل على إيه؟ أنت عارف أنت عارف إن ده مصنع، مش مش مكان، يعني مش فاتح كافيه مثلًا، مش فاتح سوبر ماركت. ما أعرفش. أنت هتتعامل مع روح ما يعرفش. فكان لازم ساعتها إني أغيّر مجرى الكورس، لإن الموضوع مُعقّد. ما اوعى تفتكر إن مزرعة الإنتاج الحيواني خصوصًا الأبقار حاجة سهلة، أو حاجة سهلة إدارتها. ده في ناس معطّلة حياتها كلّها وسايبة بيتها وسايبة أشغالها وسايبة كل حاجة في حياتها وقاعدة في المزرعة. أصحاب مزارع قاعدين في المزرعة، أصحاب مزارع بيشتروا سيستم بملايين الجنيهات حقيقي، عشان يراقبوا الأبقار ويراقبوا سير العمل. ناس بتسيب بيوتها وبيقعدوا ممكن بالشهر والشهرين ما يشوفوش ولادهم، ينزلوا مبيت ويرجعوا، وينزلوا مبيت ويرجعوا، عشان يقعدوا مع المشروع ده. أكيد لو هو مشروع سهل ما كانش هيحتاج الoperations دي كلّها. يعني ما هياش شركة مثلًا بيع مستلزمات أو بيع أدوية أو بيع هنعيّن مندوبين وهينزلوا ويجروا في المكان وإحنا هنطلب الطلبية من برّه ونبيعها. لأ، دي روح ومراحل البقرة بتمُر بيها، وولادات وقسم رضاعة وقسم ومحلب وتغذية وعلف أسعاره متغيّرة. فبقى الموضوع صعب، وفي الآخر الناس برضه بتدخل الموضوع وهي مش فاهماه. وأبسط حاجة وأبسط مثال إن ييجي لك واحد يقول لك أنا عايز أعمل مزرعة. طب فين خطتك؟ ما فيش. طب فين دراسة الجدوى بتاعتك؟ ما فيش. أصل أنا عامل دراسة. أنت عامل دراسة بناءً على إيه؟ طب إيه الأرقام، إيه الإحداثيات اللي عندك اللي دخلت عندك وأنت طالع تقول لي أنا جاهز للموضوع. لأ، سيبها على الله، سيبها على الله. ما هو كل حاجة فعلًا على الله، بس هو ربنا قال لك اعقلها وتوكل. السلسلة اللي جاية كلّها هتبقى عن موضوع الاقتصادية. هيبقى الموضوع طبعًا سهل جدًا. يعني لمّا بدأت أنا أدرسه في
في ماجستير إدارة الأعمال، أخدت تقريبًا سنة ونُص على ما أخدت الماجستير ده، وجيت أكمّل في الدكتوراه ما قدرتش، الموضوع صعب، أرقام وكل شوية الموضوع بيصعب، ما فيش وقت للكلام ده. الحلقات اللي جاية هتبقى عبارة عن إن إحنا هنشرح، هنبتدي من الصفر، كأننا دلوقتي إحنا لسه هنعمل مزرعة، ولسه هننشئ مزرعة، هنعيش القصة دي كلها وإحنا رايحين لواحد مستثمر عشان يشاركنا، أو لو إحنا عيلة وأسرة وأخ وأخوه وولاد عمه وبتاع هيعملوا مزرعة. فاللي مقترح المشروع ده المفروض إن هو يعني يملى ناس ويغري البنك إن هو يدّي له تمويل، أو يغري المستثمرين إن هم يدّوا له تمويل. ده يعني أقل حاجة. ففي حاجة في اسمها دي إحنا درسناها في إدارة الأعمال، اسمها الbusiness plan. هي الbusiness plan دي حقيقي هي عبارة عن ورقة بنحط فيها أفكارنا، بنرتّب فيها الأفكار بتاعتنا، بنشرح إحنا الشركة دي أو المزرعة دي إحنا عاملينها ليه، تمام. إيه ال إيه الهيكل الوظيفي في المزرعة هيبقى عامل إزاي، رؤيتنا، إحنا عايزين نوصل لإيه، هل إحنا في المستقبل هنعمل كده إزاي، وهنحقق الكلام ده إزاي. بنحط خطة للoperations بتاعتنا، الoperations بتاعتنا هتبقى ماشية إزاي، اليوم العمل في المزرعة هيبقى عامل إزاي، تمام. ثم الخطة التسويقية بتاعتي، وده لغاية هنا اللي هم أول 7، 8 نقط دول، هم دول اللي إحنا هنقدر نتكلم عنهم في هذه المحاضرة. ثم بعد كده الbusiness plan دي المفروض إن حضرتك بتاخدها بعد كده وبتقدّمها للبنك، أو بتقدّمها للمستثمرين اللي هيدفعوا معاك الفلوس، لأن مش معقول إن حضرتك هتعمل مشروع عملاق زي ده وتبقى يعني مش إيه، مش كاتب كل حاجة فيها وعامل حسابك الخطة والخطط البديلة لإن دي فلوس ناس، فلازم حضرتك تبقى فاهم أنت داخل على إيه. الموضوع ما هواش يالّا نجيب بقر ونحطه في الحظيرة ونروح بعد كده نحلبه في المحلب، لأ ده موضوع كبير جدًا، جدًا، ورسمة للمزرعة و و و و و و وعامل حسابك للتوسعات بعد كده، وعامل حسابك إزاي الخروج الآمن، لو أنت هتخرج من المشروع ده بعد كده هتخرج منه إزاي، تمام. وقُربك من المكان اللي أنت ه هت هت هتبيع فيه اللبن. فهي دي الbusiness plan بمنتهى البساطة، تمام. أول خطوة في الbusiness plan هي الexecutive summary، أو اللي هو الخطة التنفيذية اللي إحنا هنعملها. ودي عبارة عن عشان تبقى عارف دي اللي هي الافتتاحية بتاعة الbusiness plan. لو هي مكتوبة صح ومكتوبة بنظام ومكتوبة بطريقة سهلة وبسيطة، أنا كموظف في البنك هاقراها وهتشدني إني أكمّل. لكن لو هي مش مكتوب فيها حاجة ومش مبيّن فيها خطتي كويس جدًا، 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 أنا هاقوم قافل الورق وراميه وسايب الملف ده وراميه، لإنه ليه؟ لإنه ما أغرانيش، تمام. يبقى أنا في الexecutive summary دي أنا باحاول إن أنا أبسّط كل حاجة أنا عايز أقولها في الbusiness plan اللي مكوّنة من 20 أو 40 صفحة أو 25 صفحة أو الكلام ده كلّه. لأ، دي أنا بابسّط فيها كل حاجة بحيث إن اللي هيقرا المشروع ده، تمام، هيفهم إيه اللي أنا عايز أعمله، ليه أنا عايز آخُد تمويل عشان أفتح المشروع ده، ليه أنا أوافق أشاركك، ليه أنا أوافق أدّيك فلوس، ليه أنا أوافق أدفع فلوسي في الحاجات دي. فهي دي اللي هي الخطة التنفيذية. فالخطة التنفيذية دي، تمام، المفروض إن حضرتك بتكتبها، تمام، بتقول فيها إن الشركة بتاعتك دي أولًا إيه المنتج اللي أنت هتبيعه، ليه أنت هتفتح مزرعة أبقار حلّابة، يبقى أنا عشان هانتج لبن. اللبن ده هيتنتج إزاي؟ هيتنتج بإن أنا هاجيب سلالات أبقار بتنتج اللبن عالي الجودة وإنتاجها عالي. وإن أنا مش بس كده، طب هل أنت اللبن ده هتوفّره موسمي والّا طول السنة؟ تمام.
فانا لازم اقول في الخطه التنفيذيه دي، او انا اللبن ده اللي انا هعمله او اللي انا هنتجه هيبقى متاح على مدار السنه. ومش بس كده، كمان انا بالفتح المشروع ده انا هجيب opportunities، هساعد في نمو الاقتصاد بتاع البلد، هساعد وهوجد فرص عمل. ومش بس كده كمان، لا ده انا هدر دخل. الدخل ده هيعود على الستيك هولدرز، او اللي هم الشركاء، اللي هم المستثمرين والموظفين اللي في المزرعة. انا كمان هدخل لهم ارباح. طيب ازاي انا هعمل الكلام ده كله؟ طبعا انا لازم يبقى عندي خطة تسويقية، وبجانب الخطة التسويقية دي عندي خطة مالية موحدة، ان انا هحاول ان انا مش هصرف الفلوس اللي هاخدها منك يا بنك او اللي هاخدها منكم يا شركاء. انا الفلوس ديت انا هحاول اقلل مصاريفي، تمام، واحاول اني انتج اللبن ده باقل المصاريف، تمام. وكمان بشرح في الافتتاحيه بتاعتي او في الخطه التنفيذيه بتاعتي دي ان مثلا ان في مصر في نمو سكاني، وهذا النمو السكاني يتطلب ان الناس دي تاكل وتشرب لبن وتاكل زبادي وتشرب لبن بالفواكه، وتشرب لبن مش عارف بالايه، وتشرب لبن بالعارف بايه. وبقول والله انا كفرد انا معايا فلوس كذا، تمام، وانا محتاج تمويل كذا عشان ابتدي بيها. دي اللي هي الستارت اب كوست بتاعتي. المصاريف دي انا هحتاجها عشان ابتدي ان انا انمي المشروع بتاعي، تمام. ثم بعد كده عندي حاجه اسمها الايه، الميشن والفيجن والاستراتيجيه، او اللي هو اللي انا هحقق الكلام ده، وايه الكي اوف سكسس، ازاي الحاجات دي هنجح ان انا احققها، وايه الاوبجيكتيف بتاعي. دي برضو لازم تبقى مكتوبه بمنتهى السلاسه وبمنتهى الرشاقه، تمام. فالميشن زي ما احنا قلنا، احنا مين، تمام، وايه هي الفاليو بتاعتنا، الوضع الحالي بتاعي، تمام. فلازم ان انا هقول انا في الميشن دي ان انا والله الميشن بتاعتي ان انا هجيب لبن عالي الجوده، تمام، وهستفيد بكل الريسورسز اللي عندي او الامكانيات اللي عندي، تمام. وان انا بضمن ان انا لازم هستخدم الكواليتي كنترول والكواليتي اشورنس، ان انا سواء من الكواليتي دي من الناس اللي شغاله عندي في المزرعه، او من الامكانيات اللي موجوده عندي من محلب ومن مكسرات ومن فيكسد اسيتس عندي في المزرعه، والكابكس والاوبكس، كل ده هنتكلم فيه بعد كده، تمام. وان انا راجل امين، وان انا راجل مسؤول عن هذا البيزنس، ومسؤول ان انا ايه انجحه. ثم بعد كده الفيجن او الرؤيه بتاعتي. ايه الرؤيه بتاعتي؟ ان انا عايز ابقى احسن واحد في البلد، تمام، بيورد لبن خام. اللبن الخام ده من احسن ومن اجود اللبن اللي في البلد، تمام. ايه بقى الكور فاليوز؟ ايه هي الامكانيات بتاعتي، او هي المعايير، او هي الفاليوز اللي هي القيمه اللي انا بقدمها. لازم اكتب انا هعمل ايه. هل انا مثلا هعمل تطوير في المجال، انا عندي كرامه وصدق وشغف في الموضوع، تمام، عندي رؤيه كامله، عندي ان انا بركز على العميل وعلى مدى الرضاء بتاعه، تمام، ان انا مسؤول ان احقق النتائج، ان انا بضمن استدامه المشروع ده. مش مشروع هيفتح سنتين ويقفل زي ما بنشوف مزارع كتيره بتفتح سنتين وتقفل، لان هي اصلا ما حطتش خطه في الاول. بجانب ان انت كمزرعه عندك مسؤوليه مجتمعيه. المسؤوليه المجتمعيه دي بتستوجب منك ان انت تبقى عامل تامينات للناس، وان انت تبقى حاسس بقيمه اللي انت بتعمله، وان انت بتشارك في اقتصاد البلد، تمام، وان انت بتخلق فرص عمل. بجانب ان انت عارف ان اللبن ده هيشربه اطفال، عندك سوشيال ريسبونسبيلتي، ان انت ما ينفعش لبن من عندك او لحمه تطلع من عندك في المزرعه الابقار مصابه او امراض معديه او ففي مسؤوليه. لازم تبقى انت عارف انت داخل على ايه، تمام. ثم بعد كده الاوبجكتيفز بتاعتي. انا ايه الاوبجكتيف بتاعتي؟ انا ايه اللي انا عايز احققه؟ والله انا عايز احقق مبيعات في السنه، تمام، بكذا. ده طبعا هنحدده بعد كده وهندرسه بعد كده، واحنا بنحدد عدد الابقار اللي تبقى في المزرعه على حسب
المساحة بتاعة الأرض، على حسب الكلام ده كله. عايز أخلق فرص عمل، عايز أوفّر لبن عالي الجودة، عايز أزوّد الناس اللي تشتغل والناس تشتغل وتكسب وأوفّر فرص عمل، عايز أوفّر خدمة عُملا كويسة للناس. خدمة عُملا كويسة دي على فكرة دي بنشوفها في مزارع ألبان كتير عندها مصانع الألبان بتاعتها، وبتعمل activities للناس وبتوعّي وبتعمل رحلات للمدارس للأطفال وبتعمل حاجات من كده، فاهم؟ فهي بتعمل بتوعّي الناس بالكالسيوم، وإن لازم كل يوم يبقى في أكلك يبقى محتوي على منتجات ألبان، عشان ده source حلو ورخيص للبروتين، تمام؟ وطبعًا إن أنا باحاول إن أنا ب ب باو باوفّر باخلّي الbusiness هو اللي يدوّر نَفْسه، مش كل شوية لأ، أنا عايز آخُد قرض عشان أدوّر الbusiness مش عشان أتوسّع. في فرق إن أنت تاخُد فلوس عشان تتوسّع، وفي فرق إن أنت تاخُد فلوس أصلًا عشان تدوّر الإيه، الbusiness مش لاقي فلوس تأكّل بيه البقر. طَب ما فتحت المشروع ليه من الأول، تمام؟ تاني حاجة إن أنا ما يبقاش عندي في المخازن بتاعتي بضاعة كتيرة أو عندي جايب أدوية تكفّيني 3 سنين، وهو في الآخر أنت مش محتاج ده كلّه. فإذًا الforecasting، يعني إيه forecasting؟ الخطة المستقبلية، إن أنا باتوقّع أنا هاحتاج قد إيه، بناءً على إيه، على عدد البقر وعدد العجول. مش تيجي العجول وتيجي البقر يولد وأنا مش لاقي بوكسات أحُط فيها العجول، أو أنا مش عندي أو اللبن مش مكفّي أورّده في المحلب وعايز أرضّع العجول، أو عندي لبن مضاد. يعني لازم أبقى عامل لكل حاجة forecast، عارف بعد كده أنا داخل على إيه، وده طبعًا مش هييجي غير بالتخطيط. طَب إيه الkeys to success؟ يعني أنا دلوقتي إيه هي الأدوات اللي معايا عشان أنجح؟ الأدوات اللي معايا اللي هي الأبقار، الأعلاف عالية الجودة، الأدوية والتحصينات، تمام؟ هاشتري البقر ده بكام؟ طبعًا كل ما يبقى source البقر السعر بتاعه كويس والأبقار دي جاية من مكان كويس وبشهادات والكلام ده كله، كل ما أنا باقدر أشتري البقرة بقيمة تعتبر قليلة، أو مثلًا أتفق على مرة واحدة أجيب الأبقار، أو إن أنا أجيبهم وأبقى عارف إن أنا مثلًا ما ادخّلش البقر كله مرة واحدة، تمام؟ فكله يولد مرة واحدة فما أعرفش أسيطر عليه، تمام؟ طبعًا إن أنا أقلل الهادر في التغذية، إن أنا ما يبقاش عندي الفيران والعصافير والحمام والحاجات دي كلّها جاية قاعدة تاكل في العلف عندي، تمام. إن أنا العلف الناس ما بترميهوش في الأرض، الميكسر وهو ماشي مش بيرمي العلف جوّه الطوالة، وده بالتالي محتاج إن أنت من الأول تعمل الطوالة بطريقة كويسة، تمام. المحلب والحلب بتاعي وصيانته، ما اروحش أجيب محلب بايظ وأقول أنا يالّا عشان نحلب البقر. طب ما هو لو باظ ووقع، ما هو أنت البقر ده هيبوظ، البقر ده هيجِف. يبقى إذًا أنا مرتّب كل حاجة وعارف المحلب بتاعي إمكانياته قد إيه ويحلب قد إيه. طبعًا لازم يبقى عندي مكان نضيف، وعندي الكلام ده كله، كل الكلام ده من الkeys of success للمشروع بتاعتك، هي دي مفاتيح النجاح للمشروع بتاعك. غير طبعًا إن في ناس كتير بتهمل التطوير في مزرعتها، وبتهمل إن يبقى في برنامج إدارة في المزرعة، وبتهمل إن حساب التكلفة بتاعتها، ويالّا كله هوب هوب عبّي وادّي، وعبّي وادّي، وعبّي وادّي. طبعًا كل ده بيسبب خساير. فأنا من الأول لو عامل خطتي صح، إذًا أنا بعد كده هاعرف أعمل المشروع ده صح. ثم بعد كده تاني جزء في الbusiness plan بتاعتي إن أنا بادّي اختصار عن الشركة بتاعتي، المزرعة بتاعتي دي اللي هي الcompany summary بتاعتي. يعني إيه ملخص الشركة بتاعتي؟ والله أنا الشركة بتاعتي دي هتبقى مرخصة، تمام، هي هادفة للربح، مش حاجة معمولة مثلًا. في مشاريع بتبقى غير هادفة للربح. لأ، أنا مزرعتي هادفة للربح، تمام، وإن أنا هاشتغل في الlocal market. معنى إيه الlocal market؟ يعني أنا مش هاصدّر مثلًا، وإن أنا مهمتي هنا إن أنا هاطلّع profits، هاطلّع مكسب، وإن أنا ملتزم بقوانين الدولة اللي أنا موجود فيها، وملتزم بقوانين وزارة الزراعة اللي أنا مرتبط بيها. فإذًا أنا عندي حاجات لازم أحققها من تأمينات، من تأمينات طبعًا، تأمين على الحيوانات وترقيمها، وتاخد رقم سواء في الدولة، ورقم عندي في المزرعة، وإن أنا عندي الdata بتاعة الأبقار دي، وإن أنا موجود قريب من المدينة، أو قريب من المصنع اللبن اللي هياخد منّي اللبن.
فبالتالي ده بيقلل المخاطر. تخيل انت في حته مقطوعه، ناس كتير تقول لك هروح اعمل مزرعه في الوادي الجديد. طب ماشي يا حبيبي، عشان الارض هناك رخيصه. طب واللبن ده هتوديه فين؟ وهتصرف قد ايه مصاريف نقل اللبن؟ كل ده لازم يبقى محطوط في الخطه، ولازم يبقى مكتوب. لو انت مش عامل الخطه مش هتعرف تكتب بيزنس بلان للمزرعه، لو انت مش مخطط صح. تمام. ثم بعد كده ان انت عايز تعمل بيزنس مستدام. بيزنس مستدام ده عشان يشتغل انت محتاج عماله ماهره، عماله اشتغلت قبل كده، عندها خبره في مزارع الحلاب، اشتغلت في مزرعه واثنين وثلاثه، وعاشوا تجارب نجاح وعاشوا تجارب فشل. تمام. كواليفايد، هارد ووركينج، ناس جايه مش جايه تتعلم وتمشي، مش جايه تقضي وقت وتمشي. مش جايب ناس يقول لك اصل ده هياخد له 2000 جنيه في الشهر. طب ما هو بياخد 2000 جنيه في الشهر عشان هو غير مؤهل، لكن الغالي ثمنه فيه. حقيقي يا جماعه. تمام. الناس دي كمان عندها مسؤوليه، وهو واقف بيحلب في المحلب، او هو مسؤول في المحلب، او هو مسؤول في اي حاجه، عارف ان اللبن والبرودكت اللي طالع في الاخر ده مين اللي هيشربه؟ ما هو اولادنا. ولادنا هم اللي هيشربوه. فإذا عندهم مسؤولية مجتمعية، وهم بيفكروا كمان في العميل. الناس في المزرعة فاكرة إن هو خلاص أنا قشرت البقرة، أنا حلبت البقرة، أنا عملت البقرة، خلاص أنا كده ما فيش حاجة. وكمان لازم يبقى الناس عارفة إن لازم يبقى في دخل لصاحب المزرعة. أنت مش بتتصدق على صاحب المزرعة بشغلك، لأ، أنت بتاخد مرتب. فإذا صاحب المزرعة لازم ييجي له إيه؟ ييجي له مكسب. دي كلام مهم جدًا. طبعًا لازم إن أنا أكتب إيه الproduct اللي أنا هاطلّعه. قُلنا اللبن والعجول الذكور اللي أنا هابيعهم أول ما إيه، يتباعوا. طبعًا صاحب المزرعة هيكتب اسمه، ولو معاه شُركا كل واحد هيكتب حصته من المشروع هتبقى عاملة إزاي. تمام. لازم أبقى موضّح في الbusiness plan اللي هتقدّم في البنك دي، مين هو صاحب المزرعة، ساكن فين، عنوانه، رقم تليفونه، الإيميل بتاعه، الويب سايت بتاع الشركة. كل الكلام ده لازم يبقى مكتوب. ثم بعد كده بتكتب الorganization chart أو الهيكل الوظيفي عندك في المزرعة. أنت هيبقى عندك في مدير. هل أنا مثلًا المدير ده هيبقى تحتيه مثلًا واحد مسؤول في المحلب، واحد مسؤول تغذية، واحد مسؤول رعاية بيطرية. الرعاية البيطرية دي هتبقى متقسمة لرضاعة ولصحة عامة والتناسليات، أو على حسب حجم المزرعة. فاهم؟ هتكتب في عندي مدير للمحلب، وفي عندي مهندسين بيساعدوه في المحلب، وفي عندي تحت المهندسين بتوع المحلب دول في كل طقم فيه كام عامل وفيه كام وردية، وكل عامل هيبقى محطوط إزاي، ومدى خبرتهم بالموضوع هيبقى عامل إزاي، التكنولوجي عندي عاملة إزاي. كل ما التكنولوجي بتعلى كل ما عدد العمالة اللي عندي في المزرعة بيقل. فبتكتب طبعًا في الcompany structure ده طبعًا مش بتكتب العمالة وبتكتب الكلام، لأ، بتحاول تكتب الإيه، اللي هي الناس المهمة في الموضوع، اللي هو مثلًا بتكتب مدير المزرعة. مدير المزرعة ده مسؤول عن إن هو يدير المزرعة ويراقب عليها وينظّم الأعمال في المزرعة ويكلّف الناس بالشغل. تمام. مسؤول عن الassets اللي موجودة، أو اللي هي الأصول والمعدات، وعامل لها خطة للصيانة وخطة للإصلاح. تمام. وعارف قد إيه كل سنة بيحصل في الحاجات دي، بيحصل فيها depreciation وبيحصل فيها معدلات الإهلاك عاملة إزاي. بيدرّب العمال الجديدة وبيدرّب الدكاترة والمهندسين الجداد اللي بييجوا. بيتابع سير العمل اليومي عن طريق تقارير، وبيبعت تقارير كل يوم، وبيعمل الخطة الاستراتيجية اللي جاية، وبيعمل management. كل ده حضرتك لازم تكتبه وتوضّحه. بتكتب في محاسب هيبقى طبعًا موجود، ده بيدّي الناس مرتباتها. الراجل ده بيجهّز وبيعمل الfinancial statements وبيعمل الريبورتات، وبيشوف الضرايب، وبيعمل الbudget، وبيشوف أنا هاقدر أنا يبقى أنا مثلًا عندي في شهر 8 بيخش سلاش، يبقى هو مسؤول إن هو يدبّر المصاريف دي ويجهّزها ويبقى الفلوس دي معروف هي رايحة فين. في تحصينات مجهّز لها فلوسها، وعامل الخطة وعارف قد إيه عنده في المخزن وقد إيه هيطلّع منه. طبعًا كل ده بيتطلب برنامج إدارة، وده هنتكلم عليه في المواضيع التانية، لكن إحنا دلوقتي بنفتّح المواضيع مع بعض. طبعًا في حاجة اسمها الoperations أو اللي هي العمليات، اللي هي الناس بقى، الناس اللي بتشتغل في الأرض،
الناس اللي بياكلوا الابقار، الناس اللي بتحلب، الناس اللي بتدير تحت، الناس اللي بتشوف. طبعا احنا ما عندناش مراعي وكده، بره بيبقى في واحد مسؤول يلف كل يوم في المرعى بتاع الابقار ويشوف عامل ازاي، ويشوف هل في مخاطر، في حفر، في نقر، في نباتات سامه نمت في وسط الاعشاب، في كلاب كتيره بتدخل، فالكلاب دي بتعمل حمام في الارض في البار، يجي ياكل يتعدي بحاجه زي النيوسبورا او حاجه بالامراض المعديه دي. في حد مسؤول عن الهيلث والريبرودكشن والتناسليات، في ناس مسؤوله عن التنظيف، مش السنون مرميه في كل حته في المزرعه. في واحد مدخل بيانات، بيجي له البيانات كلها من المزرعه وهو بيدخل البيانات دي كلها على البرنامج الاداره بتاعه. في واحد مسؤول عن الصيانه عشان لو حصل عندي اي عطل، ففي ناس داخله على طول وبتتدخل. في ناس مسؤوله طبعا عن تعبئه اللبن، او ان انا ان اللبن يتحط في عربيه الالبان، ومسؤول عن عربيه اللبن دي عشان العربيه دي لو باظت انت اتسوحت. ثم في برضو حاجات كتير الناس بتهملها، اللي هو اللوجيستكس، او اللي هو الراجل اللي هو المسؤول عن العمليات سواء الداخليه او الخارجيه. يعني ده شخص في منتهى الاهميه بتاع اللوجيستكس ده. قليل جدا لما يعني يمكن في مزرعتين بس اللي اشتغلت فيهم شفت حد بتاع لوجيستكس. بتاع اللوجيستكس ده خطير، ده بيبقى عارف العربيه هتيجي امتى وهتمشي امتى وهتحمل اللبن امتى وهتيجي امتى. طب لو انا مثلا رايح هودي عجول في حته، هتطلع ازاي، هتروح ازاي، الابقار اللي جايه في السكه دي هتبقى مرصوصه ازاي، محطوطه ازاي. تمام. المخلفات بتاعت المزرعه تطلع من المزرعه ازاي. كل ده موضوع مهم جدا سواء خارجي او داخلي. فده الراجل ده مهم جدا. الراجل ده برضو بيبقى عارف الموردين مين المورد الاقرب، عارف الناس كلها، عارف الكلام ده كله. ممكن ده ساعات في بتاع المشتريات في المزرعه او كده، لكن مش بيبقى ملم بكل اللوجيستكس. طبعا في حد لازم يبقى متعين في المزرعه. انا بتكلم على المزارع الكبيره، لكن المزرعه الصغيره هي حقيقه اكتر مزرعه محتاجه تعمل تسويق لنفسها، ومحتاجه ان هي تبيع. تعمل تسويق لنفسها ازاي؟ ان هي تشوف لو هي بتورد لمصانع لبن، تشوف مصانع لبن تانية تبقى عامله بلان ايه وبلان بي. تمام. لو هي بتبيع لمحلات البان، طب محلات الالبان دي ما انا عايز اشوف كذا حد مسؤوله ان هي تشوف ديستريبيوشن، خطه توزيع. تمام. بتسوق للمزرعه، تقول انا والله انا عندي مزرعه، المزرعه دي فيها ابقار عاليه الجوده، نسبه البروتين عندي كذا، نسبه مش عارف ايه، العد البكتيري عندي كويس، اللبن بتاعي ده يصلح للزبادي، ويصلح للجبن العاليه، ويصلح للكلام ده كله. طبعا ده مهمل في كل المزارع، مهمل في المزارع. انت بتعتمد على مكان واحد بس للتسويق. وبالدليل الكلام اللي انا بقوله ان مزارع كتيره دلوقتي حاليا بقى عندها المصانع بتاعتها، وبقت بتعبي اللبن بتاعها وبقت بتبيعه. وبالتالي هي بتعظم الربح لان هي شاريه من نفسها باقل سعر وبتبيع بسعر عالي. وبالتالي لما انت حتى بتدوق البان المنتجات دي بتلاقيها جميله جدا. برضو الراجل بتاع التسويق والمبيعات ده بيبتدي ان هو يدرس السوق ويعرف انت ايه نقط ضعفك وايه نقط القوه اللي عندك. طبعا لو انت بتقدم البيزنس بلان وعندك اسم المدير اللي جاي وجاهز بالكلام ده كله وقايل عنه عامل ازاي والسي في بتاعه عامل ازاي، ده بيدعم موقفك جدا في الحصول على تمويل، او ان انت بتغري الناس بتقول لهم انا من الاول انا معين واحد شوف عامل ازاي. للاسف مزارع كتيره بعد ما بتفتح وتلاقي الدنيا عكت تبتدي ان هي تفوق للموضوع ده، فتروح تجيب مدير في نص الموسم او في اول الموسم، او المدير ده بياخد فتره برضو على ما يتاقلم في المكان ويعرف المكان ماشي ازاي. فطبعا ده موضوع في منتهى الاهميه، ان انت قبل ما تبقى فاتح لا انت عارف انت هتجيب مين اللعيبه اللي انت هتجيبهم عشان ينزلوا يلعبوا على طول. تمام. ثم بعد كده في الاوبريشن استراتيجي، اليوم عندي هيبقى ماشي ازاي، ايه اللي انا هعمله، الاوبريشنز عندي مسؤول منهم يعملوا ايه، السوق عندي محتاج الاوبريشنز اللي عندي تبقى شكلها عامل ازاي. تمام. كل ده مهم جدا. الاوبريشن دي اللي احنا قلنا العمليات اللي هتحصل عندي في العمليه في المزرعه، سواء عمليات تسكين الابقار او ان انا هجيب الابقار، هل هجيب البقر كله مره واحده ولا هجيبه موزع على سنتين، على 3 سنين، على سنه.
عشان ما ارهقش نفسي بولادات كتيره وفي الاخر البقر يموت والعجول تموت وكل حاجه تموت، او ابقى انا مثلا بادئ بنص طاقتي والمزرعه ما تشيلش غير نص طاقه البقر ده، وبص الاقي نفسي جبت بقر مره واحده والبنك بيقول لك لازم تاخد البقر دلوقتي عشان انا طلعت التموين وانا مش عامل خطه اصلا. خطه التناسليات عندي في المزرعه والمزرعه ونموها كل سنه. وبالتالي لما انت بتحط خطه تناسليات بتعرف تحط خطه لانتاج اللبن، لان انت بتبقى عارف عدد الامهات. اللبن بيتحدد على حسب عدد الامهات اللي موجوده، مفيش عجلات بتحلب يعني، فاهم؟ او مفيش عجول صغيره بتحلب. وبالتالي لازم ابقى عارف متوسط البقر في الدوله اللي انا فيها ده بيجيب كام لتر لبن. بيجي لك واحد يقول لك بتجيب 12 طن لبن، فين يا عم ال 12 طن لبن دول؟ كام مزرعه يعني؟ فطب بتجيبه في الموسم الاول ولا في الثاني ولا في الثالث؟ فانا لازم ابقى عارف، ولازم ابقى عارف ان البقره فيها شهرين ما بتحلبش فيهم، فبالتالي اللبن عندي هيقل. مين هيقول لك الكلام ده كله غير برنامج اداره في المزرعه؟ العجول. انا هعمل ايه في العجول دي؟ هبيعها كلها؟ هبيعها تكرة في نوت؟ في مزارع كتير بتعمل كده عشان توفر كاش تمشي بينه المزرعه. في مزارع تقول لك لا انا هخلي الاناث تمام، وانا هعمل احلال كل سنه بنسبه 20%، يبقى انا لازم يبقى عندي نسبه، يبقى انا عندي 35% عجول، وده اتكلمنا عليه قبل كده في محاضرات قبل كده. تمام. هعمل استبعاد قد ايه؟ التغذيه عندي هتبقى عامله ازاي؟ هل انا هعتمد على التغذيه التقليديه، او انا هبتدي اشوف بدائل اعلاف او طب انا عامل السلاج بتاعي ولا انا هعتمد على سلاج معبأ من بره؟ طب السنه الجايه انا هدخل سلاج ولا مش هدخل سلاج؟ ثم بعد كده انا اللبن ده انا هطلعه لمين؟ هل لمصنع؟ الكلام ده كله لازم ابقى انا عامل له استراتيجي. الاوبريشنز بتاعتي من اول ما اجيب البقر، كل ده لازم يبقى مكتوب، ولازم ابقى انا عارف هيتعمل ازاي. مش افتح المزرعه وبعد كده ربنا ايه يحلها. ثم بعد كده في حاجه اسمها خطه التسويق. حقيقي يا جماعه خطه التسويق دي مهمه جدا جدا، سواء لمزرعه او لمصنع لبن، او ليك انت هتفتح عياده، هتفتح اي حاجه في حياتك، لازم تبقى عارف انت هتسوق نفسك ازاي. او حتى لو انت هتشتغل بطوله لازم تبقى عارف انا هسوق ازاي. طبعا يا جماعه الماركتنج استراتيجي في حاجه اسمها الفور بيز. الفور بيز دي عباره عن المنتج، برودكت، البرايس سعره، البروموشن او اللي هو التسويق بتاعي، او انا ازاي هنافس وهنزل في السوق وهضرب وهخش وهشتغل وهعمل الكلام ده كله. وفي حاجه اسمها البليس، المكان. المكان عامل ازاي؟ انت دلوقتي مثلا في حته زي الصعيد، الناس هناك بتحب اللبن الدهن العالي، بتحب لبن الجاموس، رايح تفتح مزرعه بقر، ما انت هتسوق لمين هناك؟ ما هو لبن البقر ده ملوش سوق هناك مثلا. او والله الناس هنا ما مش مقبله على اللبن، راح تفتح لهم طب لبن في نص المكان. فكده ده البليس ده مهم جدا. فطبعا البرودكت عندي انا خطه التسويق هي بتقول لك ازاي ان انت هتشجع السوق، ازاي انت هتبيع لمين، مين هم اصلا الشريحه المستهدفه اللي انت هتبيع لهم اللبن بتاعك. تمام. وده بالتالي لازم ابقى عارف المنتج ده عشان يطلع هعمل ايه، وايه الخطه بتاعتي عشان اعمله. تمام. وازاي انا هقيس مدى رضاء العملاء، والعملاء دول لازم يبقوا متفاجئين من جوده المنتج بتاعي. السعر هيتحقق ازاي؟ تمام. ما اروحش اعمل باكجينج واعمل بهرجه عاليه جدا وفي الاخر انا بقدم منتج تعبان، او احط المنتج سعر عالي جدا وما حدش يقدر يشتريه، او هو ما يستاهلش الكلام ده، او احط سعر منخفض فبالتالي اخسر. وبالتالي كمان البروموشن، الدعايه بتاعت خطه بقى، الدعايه بتاعتي وازاي هروج للمنتج بتاعي. المفروض ان انا ابتدي ان انا اشرح الكلام ده واكتبه. ايه هي القوه بتاعتي؟ القوه بتاعتي ان اللبن بتاعي مثلا، ان انا البقر بتاعي ده اورجانيك مثلا، يعني ما بستخدمش ادويه، ما بعملش شغال اورجانيك، وفي مزارع في مصر بالفعل كده. ولا انا وطبعا خلي بالك موضوع الورد اوف ماوث، ان حد يشرب اللبن او يجرب المنتج بتاعك ده ويقول عليه الله ده جميل. خلي بالك العميل بيقول الاثنين بيشكر، يعني لو مثلا لو هو شاف منك حاجه حلوه يقول الاثنين بس الحاجه دي حلوه، لكن لما بيلاقي منك حاجه وحشه بيقول ل 50 واحد 60 واحد. فدي مشكله كبيره جدا، وهي دي الورد اوف ماوث. وياما علت شركات وياما جابت شركات الارض، وياما علت مزارع وياما جابت مزارع الارض.
خلي بالك الورد اوف ماوث ده بس مش في اللبن، ده في العجول. والله المزرعه دي انا بجيب منها عجول زي الفل، باخد منها عجول رضاعه ما شاء الله، بجيبهم ما بيعيوش عندي. شوف الكلام، في ناس مثلا عندها مزارع تسمين، الناس بتيجي تشتري منهم كل سنه، ما ياكلوش غير من المزرعه دي. ايه، هو ظابط اللحمه بتاعته وظابط العلفه بتاعته وظابط حاجات معينه في العلفه بتخلي العجول عنده طعمها حلو وبتخلي، فهو ده الورد اوف ماوث. هي دي اكتر حاجه هتشهرك. وطبعا بقى الدعايه والانترنت والديجيتال ماركتنج، وان انت تعمل المزرعه. كل المزارع في مصر مكتمه على نفسها وخايفه على نفسها لا، انت المفروض تروج لمنتجك، تروج لعجولك، تروج للناس اللي عندك اللي شغاله في المزرعه. كل ده بيدي ايه، شو حلو للمزرعه بتاعتك. تمام. رابع حاجه واخر حاجه اللي هي البليس والديستريبيوشن، وانت هتوزع فين، هل انت سوق محلي ولا سوق. طبعا على حسب الخطه الاستراتيجيه بتاعتك. وشكرا جزيلا ليكم، اتمنى يعني هنكمل ان شاء الله بعد كده في باقي في باقي موضوع البيزنس بلان. هنكمل باقي الحاجات اللي احنا قلناها. احنا النهارده وقفنا عند الماركتنج استراتيجي. بعد كده هنعرف في المحاضره الجايه ازاي اعمل تحليل للسوق، وازاي اشوف الديماند والاستهلاك هيبقى عامل ازاي، هل افتح في المشروع ده، هل السوق يستوعب مزارع جديده ولا لا يستوعب. تمام. وهنتعلم كل الكلام ده في باقي المحاضرات. وبشكركم وتصبحوا على خير. تمام دكتور محمد، يلا تصبح على تمام يا خير. دكتور. تصبح على بعد خير. دكتور. مع السلامه. وأنت- مع السلامه. مع السلامة. مع السلامة.